السلام عليكم. كنتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا مزيانين وتكونوا باحسن الاحوال. اليوم غنشارك معكم مخيط بطريقه سهله وفي الهشوار. غنحتاج ليمون او الحامض وشطبات ديال النعناع. هنا غنشارك معكم هاد مقدار ديال الليمون. هانتوما شحال عندي ديال الحبات؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13 حبه. المهم الحبات كيبقاو على حسب العدد ديال الافراد ديال الاسره ديالكم بطبيعه الحال. هنا كنزولوا الشوائب من الليمون او من الحامض ونغسلوه مزيان ونقطعوه ونزولوا له البذور ديالو، لان البذور كتعطي واحد المروريه في العصير ديالنا. كنقطعوه قطع صغارين. بالنسبه للناس اللي باغيين يعملوا العصير هذا في العصاره ديال العصير، كنصحكم بانكم تقطعوه طريفات صغار، ما تقطعوش بحال هكذا. قطعوا الليمونه او الحمضه على 8 او على 10 هكذا باش ما تخسر لكمش العصاره ديال العصير. كنشوف هنايا واش كاينه البذور باش كنزولها. بالنسبه للناس اللي ما كيبغيوش الحموضيه مره في النكهه ديال الليمون، فيستحسن تحكوا الليمون عادك تعصروه. فانا بغيت هذا العصير هذا يكون فيه المذاق ديال الحموضيه ديالو زايده عليها، احتفظ بالقشره ديالو. ملي كنقطع كيف ما كتلاحظوا كنزول جميع الشوائب وجميع البذور، لانني ما باغاش المروريه. هنا عندي الهشوار. هانتوما كتشوفوا الماء مقلاصي. هنا كيبقى لكم الاختيار، فبامكانكم تعملوا الماء كلاصي او يعني حتى تعصروا هاد العصير هذا عادك تعملوه في الثلاجه يبرد. كيبقى لكم الاختيار، فكيعطي نفس النتيجه. هنا بقى لي فقط ثلج، ولكن هنا عملت واحد الغلط اللي هانتوما غتلاحظوه. عملت كميه ديال الماء بزاف. ملي جيت نعصر بالهشوار بدا الماء كينزر من العصاره، فلهذا من الاحسن عملوا الماء شويه هكذا باش ما يخرج لكمش من العصاره ديال العصير. والنعناع عملوا فقط الوريقات، ما تعملوش الاغصان باش ما يجيكمش النكهه خايبه ديال النعناع. العدد ديال الاوراق كيبقى لكم الاختيار، واش بغيتوا النكهه ديال النعناع قويه ولا قليله. هنا عملت 2 معالق كبار ديال السكر. كيبقى لكم السكر كيبقى على حسب نتوما واش باغيين السكر. ها نتوما كتشوفوا الماء هبط بزاف، ولهذا نقصوا من الماء باش ما ينقصش معاكم. فانا عملت الروينه في الكوزينه. المهم هذا موخيتو الصراحه كيجي مزيون بزاف وكيجي احسن من المطاعم. هنا كيف ما كتلاحظوا نقصت شويه من الماء ورجعت طحنت هذا الخليط هذا مره ثانيه. انتم كتشوفوا نقص شويه د الماء، ولكن ماشي بحال الاول. انا نقص مره ثانيه. هنا كنخل خديت الصفايه عفوا وكنصفي هاد العصير هذا مزيان باش يبقى لي غير الخليط. كيف ما لاحظتوا هاد الصفايه شويه غليظه ماشي رقيقه. المهم كنصفي مزيان هكذا. لانني صراحه ماشي بزاف مشيت للقهوه وطلبت موخيتو، الصراحه ما جاش بالعصير. عطاوني 7 اب زائد 2 طروفات ديال الليمون وواحد الوريقه ديال النعناع ب35 درهم. وقلت علاش ما نعدلاش في الدار ديالي ونعمل كميه كبيره والصراحه ونبرد كيف ما كيقولوا على غدايدي. كيف ما لاحظتوا كنعصرها مزيان. هنا غنعطيكم بزاف ديال الحاجات اللي تقدروا تعملوهم. اول حاجه ملي كنعصرها في هاد الصفايه هذه اللي غليظه وكنزيد لها الماء كيبقى على حسب نتوما واش باغيين
هاد موخيتو هذا واش قوي، النكهة د الحامض تجي قوية ولا يجي خفيف. المهم انا زدت نصف لتر ديال الماء، وكان بطبيعة الحال الماء بارد، وزيت 2 معالق كبار ديال السكر كيف ما قلت لكم كيبقى على حسب الذوق ديالكم. خديت هاد 2 الغرارف الصراحه بحال ديال المطاعم، وزيت حبات ديال الورق ديال النعناع غير كمنظر يعني بحال المطاعم، وعملت طريفات صغيورين ديال الحامض او ديال الليمون وشربتهم بالصحه والراحه. هذا هو موخيتو اللي عملته في الدار ديالي. كيف ما قلت لكم الماء كيبقى على حسب نتوما واش باغيين هذا موخيتو هذا خفيف ولا قوي. المهم ملي تعصروا هاد الليمون كتبقى تقيسوا وتشوفوا شحال باغيين هاد العصير هذا. المهم شاركت معكم هاد الطريقه هذه، فكنتمنى ان شاء الله